الو شباب، النهارده هنعمل البانكيكس بطريقه سهله جدا. اول حاجه هنحط بيضتين ومعاهم كوبايه ونص لبن، وهنحط 3 معالق سكر او ممكن نحط سكر حسب الرغبه، ونخلط المكونات دي او نضربها مع بعض. بعد كده هنحط 3 معالق زيت ونقطه فانيليا ونضربهم مع بعض. بعد ما نضرب كل المكونات دي مع بعض كويس، هننخل كوباية ونص دقيق، ولازم ننزلها واحدة واحدة علشان الخليط ما يتكتلش. وبعد ما خلطنا الدقيق كويس مع المكونات التانية، هنحط اخر حاجة وهي معلقة ونص صغيرة بيكنج باودر، ونخلط كل حاجة مع بعض. وبكده الخليط هيبقى جاهز. بعد كده لازم نسيبه في التلاجة لمدة 15 دقيقة عشان يهدى. هنجهز طاسة صغيرة ممسوحة بالزيت، وهننزل فيها الخليط وهنحطها على نار هادية. وزي ما انتوا شايفين، اول ما بتعمل بابلز او فقاعات من فوق بنقلبها على الناحية التانية. وبس كده البانكيكس بتاعتنا جاهزة. ممكن نحط اي توبينج احنا عايزينه. لو عايزين تراجعوا على المقادير تاني هسيبها لكم في الديسكريبشن بوكس، وانتظروني في الفيديوهات الجاية.